وكل عام وحضراتكم بألف خير. هستأذن حضراتكم تسمعوا لكم في دقيقتين بالظبط. استمتعوا، رفعوا عن نفسكم. الأسرة اللي جاية تستمتع بالشواطئ المصرية وشواطئ اسكندرية الآن في شاطئ السرايا، هطلب من حضراتكم 5 نقط بس خلي بالكم منهم. عدم تعديل المناطق الآمنة للسباحة. ما تحولش البحر يغرك بلونه وجماله وتعدي المناطق الامنه للسباحه وتعرض نفسك للخطر وتعرض اولادك للخطر. ربنا يسلمكم ويسلم اولادكم. نمره 2، الساده اللي جايين يصيفوا النهارده معانا وما معكش ملابس بحر، يا ريت ما تتعداش مستوى الميه لصدرك او لراسك. انت النهارده معاك اداه اكله وهي لبسك. الناس اللي لابسه لباس البحر او ملابس البحر خد راحتك بس برضه في الحدود المعقوله. ثالث حاجة أرجو من الجميع، المنقذ الموجود ده موجود عشان سلامتك، المنقذ الموجود على الشاطئ ده راجل موجود عشان سلامتك، لما يقول لحضرتك ما تنزلش في الحتة دي وانزل في المنطقة دي هو أدرى بالمكان وهو أدرى بتيارات المية الموجودة. نمرة 4، بستأذن حضراتكم الأطفال مسؤولين ذويهم، حضرتك استمتع بوقتك بس دايما عينك على ابنك، عينك على بنتك، عينك على الأطفال تحت 10 سنوات. الطفل تحت 10 سنوات هيستمتع بالوقت، ممكن يمشي من جنبك، مش هقول يتخطف لكن هيمشي وينزل من حتة بعيد عنك، ممكن يغرق من غير ما تاخد بالك منه. نمرة 5 وأخيرا، رجاء من حضراتكم احترام رايات البحر. لقيت الرايه حمراء اللون الاحمر ما تحاولش تخاطر وتنزل البحر، لقيت اللون الاخضر استمتع بس ما تعرضش برضه نفسك للخطر. ممنوع المجهود الزايد والهزار في الميه، ممنوع منعا باتا تناول المأكولات والمشروبات في الميه. ارجو من حضراتكم اللي ياخد عوامه او يلبس لايف جاكيت ما تنغرش في اللايف جاكيت وتنزل جوه، ممكن يتقلع غصب عنك وتغرق. رجاء اخير من حضراتكم استمتعوا بس في ظل اتباع التعليمات الموجوده. طبعا الاستاذ عبد السيد صاحب الفكره، انا بشكره بصفه شخصيه، الاستاذ عبد السيد صاحب فكره التوعيه عن طريق المايك الموجود، ويا رب ما نكونش ازعجتكم بالدقيقتين اللي اتكلمت معاكم فيهم. كل عام وحضراتكم بألف خير.